أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك
والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور، وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا، كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم، علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور، وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا، كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم، علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين.
أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور، وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا، كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه، وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيها الرب العظيم الذي في يديك كل الأمور، وجعلت لكل شيء وقتا، الذي من عندك تتخذ كل عطية صالحة وكل موهبة تامة، الذي دائما تعلمنا وترشدنا، كما وعدتنا قائلا: أعلمك، أرشدك، أريك الطريق، عيني عليك. فنعم نشكرك يا إلهنا على مراحمك الجزيلة وإحساناتك الوافرة التي تغمرنا بها من وقت لآخر. حقا يا مخلصنا العظيم علمتنا درسا نافعا، إنه ليس بالسعي والوسائط والاتكال على بني البشر والرؤساء ننال ما نريده، بل الاتكال عليك والرجاء بك أنت وحدك، إذ عندما تريد تسهل كل أمر وتسخر الأعداء لمساعدتنا. نشكرك من أعماق قلوبنا على هذه النعمة العظيمة، طالبين من تحننك أن تقوي إيماننا فيك وتساعدنا على القيام بواجباتنا من نحوك، وتبعد عنا كل مكروه، وتحفظنا من العدو الشرير. ولك المجد والقوة والسجود مع أبيك الصالح والروح القدس المعزي، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين،